أقوى مشروب سحري يعالج الجهاز التنفسي ويخلصك من السعال والبلغم، يعالج التهابات الحلق وينظف الرئتين من السموم، وبثلاث مكونات طبيعية فقط. حبة من اللفت. الفيتامينات والمعادن الموجودة في اللفت تعزز قوة الجهاز التنفسي، مما يساعد في حماية الجسم من الأمراض والالتهابات. وفص ثوم. يحتوي الثوم على مركبات تعزز نشاط جهاز المناعة، مما يعزز القدرة على مكافحة الالتهابات والأمراض. وعصير برتقالتين كاملتين. عصير البرتقال يحتوي على كميات كبيرة من فيتامين سي الذي يعزز جهاز المناعة ويساعد في مكافحة الالتهابات. يخلط جيدا ويشرب كوب من هذا المزيج صباحا بعد وجبة الإفطار بساعة.